السلام عليكم، كي دايرين؟ ça va؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير ونلقاكم الفيديو ديالي في احسن الاحوال. صراحة والله الا توحشتكم بزاف بزاف بزاف. كنبغيش اختي نبقى نحط لكم التفاهات واي حاجة كيف ما كانت، كنبغي نتقاسم معكم شي حاجة زوينه، شي حاجة جديدة في حياتي. صراحة ديامات ما كنت كنتقاسم معكم حتى شي حاجه، صراحة راه كنت عيانه واحد شويه، ما عرفتش البنات، ما عرفتش واش بالثقل. انا من الناس الصراحة اللي شنقول لكم كنهز الثقل بزاف و ما كنتكايش من الاخر، ما كنتكايش على راسي. ولات كضرني الفتحه، ما عرفتش، خرجت لي منها بحال شي لحيمه، بحال والله ما عرفت شنو داكشي خرج ليا منها. ما بقيتش، دزت الصراحة من واحد الوعكه صحية اللي صعيبه. الحمد لله، اللهم لك الحمد، دابا شوية الحمد لله. هادشي كامل اختي سبابي غير الثقل، كنهز الثقل بزاف بزاف بزاف، هادشي اختي هو اللي سبابي. وحاجه اخرى عاوتاني، هاد الايامات غبرت عليكم اختي، جات عندي عكوزتي. صراحة والله الا فرحانة حيت جات عندي مونسانه. راكم عارفين اختي فاش كتكونوا غير كدا غير بوحدك، كتبغي الصراحة اللي يجي عندك ويعمر عليك ويونسك. وهذه كانت اول مرة الصراحة تشوف ولدي، يعني اول مرة تشوفه. ما جاتش ديك الساعه، ما ساعفتهاش الظروف فاش يلاه ولدت باش تجي، يلاه كتاب وجات عندنا. مرحبا بها والف مرحبا، راه جاية لدارهم. المهم اختي جبت لي معاه بزاف ديال الحوايج غنتقاسمهم معاكم اختي ان شاء الله. هادشي اختي علاش دايرة لكم الفيديو ديال اليوم. نتمنى لي اول مرة تشوف القناة ديالي اختي ما تنسينيش من like وما تنسينيش من الدعم، بارطاجي الفيديو مع الناس اللي عزاز عليك. ويلا اختي نوري، جبت لي الصراحة شي حويجات ليانيس ما هادشي نتقاسمهم معاكم للاسف ماشي دابا، ان شاء الله فاش غادي يجي الوقت المناسب نتقاسمهم معاكم. حويجات اختي كيحمقوا كيحمقوا كيحمقوا، ان شاء الله فاش غادي يجي الوقت المناسب وفاش غنبغي نختن ولدي وبزاف ديال الحوايج اختي باقي جاي الخير من هنا لقدام. حويجات زوينين ما بغيتش نتقاسمهم معكم دابا، قلت ان شاء الله كل حاجة تجيب وقتها ان شاء الله، ويكونوا التحضيرات وكل شيء وداك الشيء وداك الشيء وغادي نوريكم. المهم غنبدا لكم دابا بهذه واحد اللبيسه شريتها لولدي، زوينة الصراحة. المهم serviette انا نوريها لكم اختي، هي راه كبيرة ولكن راه زوينة، تشوفها زوين، باقي ما يلبسش فيها دابا. اصلا راكم عارفين الوليدات الصغار دغيا كيكبروا على الحوايج، يعني كتشري واحد الحاجة وكتاخذ، كناخذ شحال من الحوايج دابا ديال يانيس صغار عليه. شوف اختي، المهم هذه serviette الثوب ديالها فن فن فن، كيتيري على مزويناتها، الثوب ديالها سخيخنا البنات بهذا بالسريويل ديالها، هي كبيرة اختي شوية ولكن ان شاء الله يلبسها فاش يدير هكذاك ديك 7 شهور ان شاء الله يا ربي. المهم هذه كيطمه ديال ينوس. ثاني حاجة اختي هي انا جات ليا هاد البانطوفه، شوفوا تبارك الله زوينة، عجباتني من ديك السمية اللي كتعجبني. كتشوف بزاف ديال البانطوفات كياخذوهم هكذا، انا براسي تشمت في شحال من بانطوفه كناخذها دغيا كطيح. المهم هذه قاصحة بعدا من التحت، المهم هكذا كتجي البنات. ثاني حاجة نوريكم اختي اللعابات، اللعاب اليانيس. شوفي اختي هذه كدير الضوء، ما بغاتش دير، شوفي اختي اللعاب هذه صراحة عجباتني. فاش هكذا فاش هيبداو يتعلموا واحد شوية يبدا هو كيهز هادي اللوان كيبقى يخشيهم هنايا، كتكون فيها واحد العصا في الوسط كيبقى هو يلوح فيهم تما اللوان. وهذه اختي راه كتزمر. كاينه الكوا، الصراحة جات كسات الوالدة ديالي الله يخلف عليها وجابت لينا اختي العملة الصعبة هاد الايامات. الزيت يا اختي راكم عارفين الزيت اختي فين واصل فين طالع، شنقول لكم اختي راه واصل فين ما بغى الصراحة والله الا راكم عارفين الزيت غالي. عتقاتنا بعدا بالزيت الحمد لله، الزيت اختي راه اهم حاجة. انا من الناس اللي كنحمق على الزيت، عزيز عليا الزيت صراحة بالفطور. جابت لينا الصراحة بزاف ديال الحوايج الله يخلف عليها والله يكثر خيرها، وان شاء الله الله يعطينا مناش نعطيها ان شاء الله حتى هي، ونمشي عندها ان شاء الله ونكبر بها كيف ما كبرات بيا. لا يخطيها عليا صراحة، راه من اطيب الناس وعدوزه اللي ما كرهتهاش لكم كامل. ظريفة الصراحة والله يعمرها دار، ما كتحسبيهاش كاع من دوك العدايزات راكم عارفينهم بحال اش دايرين، ظريفة وتتعامل مزيان وكتحسبيها بحال شي صاحبتك والله العظيم، كنحسبها بحال شي صاحبتي بحال شي انسانه قريبه ليا. الله يكثر خيرها وشكرا ليها بزاف صراحة، الكادوات ديالها عجبوني. المهم البنات ما وريتكمش بزاف ديال الحوايج. بغيتي يجي الوقت المناسب ان شاء الله ونوريهم لكم. بزاف ديال الحويجات هكا ديال يانيس، بزاف ديال الحويجات زوينين، قلت ان شاء الله فاش يجي الوقت المناسب غادي نوريهم لكم. ايوا اختي مشينا هاد العشية لبيم، صراحة مشيت على اساس باش ناخذ les couches. ايوا اختي من les couches صدقت مجمله، ما عرفتش اختي كي درت ليها والله العظيم. مشيت باش ناخذ les couches لولدي وناخذ له lingettes، تصدقت شنقول لكم. المهم انا نبدا لكم اول حاجة المشتريات اللي خديت. المهم نبداو. اول حاجة خديت، باش ما نخرجش اختي انا على الجماعة، ما كاينش شي واحد اللي ما خداهمش، ما يمكنش انا اختي ما ناخذهمش. خديت القراعي د الزيت، ها هما اختي، هادو راه كبار ماشي الصغار. الراحة اش غادي دير اختي؟ ها هما اختي القراعه د الزيت هادو ديال وهي المعفر، تعفر بشوية لواه لواه. ها هما اختي خديت جوج بهادي بالسيبوره ديالهم، كيجيو هكذا بهذا الشكل. هادو البنات راه كيهزو ايطو. خديت القراعي الكبار، راه كنت كنلقى ديك الصراحة دوك الصغارين، ولقيت غير واحد السيد داير فيهم promotion وانا ناخذهم، عجبوني الصراحة. خديت جوج بهادي ديالهم، هادي علاش كيتحطوا. المهم ايوا ثاني حاجة خديت هادي ديال الوليدات الصغار، كيدوشوا بها الوليدات الصغار. شكرتها واحد السيدة، واحد صديقتي قالت لي خديها، هي باش كتعاون بنتها، وخديتها حتى انا باش نبقى ندوش بها سيدي يانيس. ثاني حاجة المهم هادو راه خديت منهم جوج. هاهي القرعة الثانية بلا ما نفتحها معاكم راه وريتكم الاولى بحال الاولى. وخديت هاد القرعة هادي ديال هادي هكذا، خديت هادي على حساب بغيت هكذا ندير المسمن باش بانت ليا فيها الماء ما عرفتش. المهم هادي الا بغيت ندير المسمن بحال هكذا كتشرشي بها هذيك المقله ديال المسمن، بغيتي بحال هكذا دخلي شي حاجة للفران كترشي بها داكشي اللي بغيتي تدخلي للفران. هادي راه لتحت الدجاج والفوق بلاستيك. المهم كتجي بحال هكذا، الصراحة زوينة عجباتني وخديتها. دي واحد الصابونه د ماما، يلاه شفتها دابا، يلاه شفتها. ايوا ما بقيتش البنات والله ما بقيت كنقدر الثقل. خدينا الجيكس هذا البنات، صراحة شفت بزاف ديال البنات اللي شكروه في الفيسبوك. واحد السيدة دارت واحد الصراحة واحد الفيديو كتشكرو، قالت لك هذا ما كيجرحش وزوين، وخدينا منه. واش منه واقيلا هما ثلاثة. المهم هذا خدينا منه ثلاثة. خديت اختي اسبيروكس، هذا اختي راه ما خاصوش يخطاك، خاصو يكون عندكم كامل. هذا صراحة راه ديال عدوستي ماشي ديالي انا، عندي انا باقي عندي القرعة عامرة، هذا ديال عدوستي. هذا راه الصراحة ما كرهتش يكون عندكم كاملين. هذا اختي كيقضي على الطبايع، ترشي به البوطه كترجع هكا، ترشي به الصراحة الطبايع. هذا البنات الا بحال هكذا وليداتكم كيجيبوا لكم مثلا حويجات فيهم الميداد، هذا اختي راه تقبط للميداد. مهم هنا اختي شطابه، خدينا شطابه. هذا شنو هذا؟ هذه خديت واحد الصابونه، هذه ديال جونسون ليانيس. وخدينا سينيور، هذا الخل ديال الخل باش كنمسح الثلاجة، باش تمسحي هكذا الغبرة، صراحة زوين هذا الخل هذا. هادو صراحة ديال عدوستي. هذا القطر من هاد المشطه كيديروا بها الناس اللي بغاو يديروا ماساج، شي ديالي. هذا واحد التسبيح. هذا اختي الصابون. الصابون تا هو شكرت واحد السيدة صراحة كنتفرج فيها في اليوتيوب، كتحط كدير فيديوهات هكذا ديال داكشي ديال التنظيف، وعجبني ديما كتشكر هذا الصابون. كتقول لهم البنات هذا راه صابون زوين، خصوصا هذا الخضر ديال الزيتون، كتقول لهم البنات راه زوين هذا الصابون وفيه واحد الريحة زوينة. المهم اختي حنا تبعنا كلامك، والله ما يطلع زوين. خدينا هادو، هذا واحد ليا واحد ديال عدوزتي. هادو تا هو انا اختي راه غير كنشوف داكشي اللي كيشكروه الناس كناخذو، تنجرب انا ولا شكرتو انا ديك الساعة خذوه على ضمانتي. المهم هذا اختي زوين حتى هو ديال الحوايج، كيخلي واحد الريحة فنه فنه في الحوايج. هذا معطر ديال الحوايج. بديت اختي غير كنلوح ورايا. هذا lingettes ديال يانيس، باقي عنده واحد، هذاك الشيء باش زدتو غير واحد. ايوا اختي وخدينا هادو ديال هاد المركز هذا البنات، فن خطير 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 واعر. كندير منه غير شوية مع الماء، عرفتي كتبقى الريحة في دارك كتحمق. وهذا اختي كنغسل بيه cuisinière، كنغسل بيه الحمام، كتغسلي بيه لافابو، كلشي اختي فن. كيخرج حتى هو داكشي، كيخرج لافابوات واعرين بيضين. بالي هذا وقيله ويلي، شوفوا هذا لقيته مفرقع هنا. ويلي ويلي نسيتو اصلا واش كاين معاهم، اقسم بالله الا نسيت كاع واش دانون كاين معاهم، حتى الحليب نسيتهم والله نسيتهم. المهم دانون ما عارفاش كاع نسيت والله تنسيت. غتقول لي دانون مع هو التنظيف، واختي حتى انا باقا كنتعجب لدابا، انا تعجبت في راسي. اخر حاجة اختي الحليب هذا الحليب ضروري. ايوا اختي هادشي اللي كاين، عييت والله اختي تعيت. عرفتي راه بقينا كندورو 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 كندورو. لا اله الا الله محمد رسول الله. المهم البنات هذا هو الفيديو ديال اليوم، تقسمت معكم اختي المشتريات ديالنا من بيم، وتقسمت معكم شنو جابت لي عدوزتي. المهم اختي نتمنى يعجبكم الفيديو ديالي اختي، ما تنساونيش من like، ما تنساونيش من الدعم. ما باقي ان شاء الله غادي نبارطاجي معكم الحويجات اللي جابت عدوزتي لولدي ان شاء الله يا ربي وبحول الله. دابا هنقول لكم bye bye اختي، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. اويلي اختي كنت غادي نسى باش نوريك هاد جوج ديال الحوايج اختي اللي مهمين. اول حاجة اختي هاد اللعبة هادي اللي صيفطها عم ولدي، صراحة يا اختي هو صيفطها لولدي يقول لي راه كنلعب بها انا. كتحمق يا اختي، كتحمق كتحمق كتحمق. شوف اختي شوف، انا راه وليت انا كنلعب بها اكثر من ولدي، كيعجبني يا اختي نبقى غير نشوف فيها. ممتعة ممتعة. دار لينا مسكين فاش نتلاهاو كامل، وصيفط الولد تصدق راه كلشي كتلعبوا بها كاملين. هاد السخانه اختي اللي جابتو ليا عدوزتي الصراحة راه زوينة البنات. هكذا فاش كنبغي ندوش لولدي مع راكم عارفين هكذا كيكون البرد، هو اختي اللي كينفعني دابا كنسخن له البيت وكندخلو كنعومو في البيت ولا هكذا الا بغيت ندوش له صراحة والله الا نافعني. هذا البنات راه كيسخن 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 في البرد وكيبرد في الصيف، زوين الصراحة والله الا زوين.